السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهارده جايبه لكم فكره جديده، وانتوا عارفين اني بحب دايما نشرح مع بعض الافكار الجديده. فكرتي النهارده هي طريقه عمل طاقيه 2 في 1. يعني ايه يا رندا؟ وضحي اكتر. 2 في 1 يعني ايه؟ يعني احنا عملنا مع بعض اكتر من موديل واكتر من شكل للطواقي، سواء للصغار او للكبار. وبرضك الفكرة التانية ان احنا عملنا مع بعض اكتر من شكل للاقنعة او الماسكات، سواء برضك للصغار وللكبار، بكل المقاسات طبعا، وعرفناهم قبل كده في اكتر من فيديو. طيب ايه رأيكم نعمل اندماج للطاقية والماسك، ونعملهم طاقية مع الماسك في آن واحد، يعني في وقت واحد؟ طيب ده هينفع؟ هينفع. وهقدم لكم اكتر من شكل واكتر من موديل ان شاء الله على اكتر من فيديو، بس النهارده هنقدم اسهل شكل فيهم او اول شكل فيهم ممكن نعمله مع بعض. وان شاء الله في الحلقات اللي جايه او في الفيديوهات اللي جايه هقدم لكم اكتر من شكل او موديل للطواقي اللي هي بيكون معاها القناع بتاعها او مشبوك فيها القناع بتاعها. طيب كمان احنا في طلب طبعا عزيز على قلبي جدا من حبيبه قلبي مدام ليلى من السويد. تحياتي حبيبه قلبي، واتمنى لك كل سعاده وصحه وخير ان شاء الله. وطلباتك وطلباتكم كلكم على راسي من فوق، ان احنا نبتدي الطاقيه بتاعتنا من فوق لتحت، لان انا يعني شرحت اكتر من موديل للطواقي ابتديتها من تحت لفوق، لكن مدام ليلى حابه ان احنا نبتدي الطاقيه بتاعتنا من فوق لتحت. وطبعا هي ما حددتليش هي عايزه المقاسات ولا لا، لكن طبعا طالما هنبتدي الطاقية من فوق لتحت يبقى لازم نعرف كل الأعمار مقاساتها بتكون ايه، ونعرف طبعا بعض المصطلحات اللي بنستخدمها للطواقي، مش لاسم الطاقية نفسه، لا، في المقاسات الطواقي طبعا الخاصة بمقاسات الطواقي. هنشوف دلوقتي. قبل ما نبتدي هنقول الأول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما انتم شايفين، مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. واول حاجه طبعا لازم نعرفها هي مقاسات الطواقي. احنا قلنا ان في بعض المصطلحات خاصه بمقاسات الطواقي، اولهم هي محيط الراس او دوران الراس. يعني ايه يا رندا محيط الراس او دوران الراس؟ يعني الدوران اللي بيكون حوالين الراس. طيب بنيجي نقيسه ازاي؟ احنا مش بنيجي نقيس الدوران كده، يعني بنلف المتر بتاعنا على الراس كده كلها على بعضها، لا، ليها طريقه معينه. نعتبر ان مثلا راس الشخص دي قدامنا. اولا احنا بنجيب المتر بتاعنا، بسم الله الرحمن الرحيم. بعتبر هنا مثلا عندي العينين فوق الحواجب، انا عايزه الجبين بقى، باجي من عند الجبين بتاعي، انا بقيس بالسنتي مش بقيس بالانش. يعني هنجيب هنا عندنا الصفر بتاعنا هنا من فوق عند الجبين، من المنطقه اللي فوق. طيب لما باجي اقيس بلف كده على طول؟ لا، شايفين المنطقه مثلا احنا عندي هنا المكان اللي في خلف الخلفيه بتاعه الجبين، لا، انا هنزل تحت الاسفل منطقه في الراس عندي، المنطقه المنخفضه دايما في الراس عندي من تحت كده، وهاجي بالمتر بتاعي لتحت. اوكي، وابتدي اطلع تاني لفوق، ارجع تاني لنفس المكان اللي انا فيه، هجيب الرقم اللي انا طبعا وقفت عنده لغايه الصفر بالشكل ده، وابتدي اخد المقاس ده. احنا عندنا طلع كام؟ طلع 31 سنتي. اذا مثلا نعتبر ان المحيط بتاع الرأس هنا 31 سنتي. نعتبره حتى كمان هو مقاس الاطفال اللي هو 33 سنتي، نقول يا بنات 33 سنتي اهو. نعتبر ان البقرة بتاعتنا طلعت مقاس رأس الطفل. يبقى عرفنا ازاي هنقيس محيط الدوران. ان احنا لما بنيجي نقيس بناخد المنطقة اللي هي طبعا العالية اللي فوق الحواجب اللي هي عند الجبين، ولما نيجي نقيس بننزل لتحت الخلفية اللي هي اخفض منطقة في الرأس من ورا، طبعا المنطقة اللي بيكون فيها اخر الشعر، مش هناخد اللي بعد كده. طيب كده عرفنا ازاي نقيس المقاس بتاعنا. طيب يا رندا ايه هي بقيه المصطلحات؟ احنا عرفنا محيط الراس هو الدوران بتاع الراس، عرفنا كمان نقيسه ازاي. الطول بتاع الطاقيه، اوكي، ده مش محتاج نعرفه، هو كده كده طول الطاقيه اللي بتتلبس لاي فئه عمريه. كل فئه عمريه طبعا عندنا الطول بتاعها. قطر الدائره، ايه هو قطر الدائره؟ قطر الدائره دوت هو القرص اللي انا بعمله وبوقف عنده التزايد بتاعي. يعني المقاس اللي بيجيبه قطر الدائره او بيكتبوا لي قطر الدائره، هو ده المقاس اللي انا هوقف عنده التزايد، ومش هعمل تزايد بعد كده، وهبتدي اشتغل الطاقيه بتاعتي بشكل ثابت او بنفس عدد الغرز بدون اي تزايد. طيب احنا هنا معانا طبعا الارقام جاهزه من سن يوم لسن المراه والرجل البالغ. طيب اللي مش حابب يشتغل على الجدول دوت، ولو ان المقاسات بتاعته مظبوطه 100% وممتازه جدا، وانا عملت عليها شغل على كل المقاسات. طيب قدامنا شخص وعايزه تاخدي مقاساته مثلا، كل شخص وليه مقاسات مختلفه عن الشخص التاني.
عايزه تعملي المقاسات بنفسك بشكل ايه خاص. طيب اول حاجه بنعملها ان احنا بنجيب قطر الدائره، وقلنا ان قطر الدائره ده هو القرص بتاعي اللي احنا بنعمله للطاقيه في البدايه، وهو المكان اللي بوقف عنده التزايد بتاعي. بجيب قطر الدائره ده بيجي منين او بجيبه ازاي؟ بجيب دوران الراس اللي احنا بنقيسه الدوران كامل، هطرح منه 3، وبعد كده بعد ما اطرح منه ال3 سنتي دول هقسمه على 3.14 الرقم اللي هيطلع لي هو الرقم دوت اللي المفروض هوقف عنده التزايد. طيب احنا لو انت مش هتعملي المعادله دي، احنا قلنا لو قدامك الشخص هتعملي المعادله دي وتشغلي على طول على اساس ده. طيب لو مش قدامك الشخص نفسه وهتعملي على اساس الجدول، هنشوف بقى مقاسات الجدول بتاعتنا من سن يوم الى سن الرجل البالغ والمراه البالغه. ايه هي المقاسات بتاعتنا؟ عندنا من سن يوم لسن 3 شهور. انا بس هحاول اقرب منكم شويه، الورقه بس عماله ايه تطير. من سن يوم لسن 3 شهور عندنا محيط الراس 33 سنتي ل 36 سنتي. طيب امتى اخد ال 33 وامتى اخد ال 36؟ وما ننساش ان في ما بينهم ارقام، يعني في 33 34 35 36. طيب امتى يا رندا اخد المقاسات دي؟ من سن يوم هاخد 33 سنتي، يعني الطفل لغايه اسبوع او اسبوعين هاخد 33 سنتي. طيب لو اكتر من كده لغايه شهر باخد ال 34 سنتي. طيب شهرين باخد 35 سنتي، لو 3 شهور باخد ال 36 سنتي. يبقى احنا عرفنا دلوقتي امتى اخد ال 33 وامتى اخد الارقام اللي ما بين ال 33 وال 36 وامتى برضك اخد ال 36. طيب طول الطاقيه نفس النظام، بتبتدي من 12 سنتي ل 15 سنتي، وده على فكره يا بنات لغايه سن 3 شهور. يعني سن يوم بناخد 12 سنتي طول الطاقيه بتاعته، لغايه ما يتم الشهر بناخد 13 سنتي، تم الشهرين بناخد 14 سنتي، تم 3 شهور بناخد 15 سنتي، وهكذا. طبعا ايه بالنسبه لبقيه المقاسات. قطر الدائره بتوقفي التزايد عند 11 سنتي او 11 ونص على حسب بقى الغرزه اللي انت ايه بتشتغليها. مش هقولك بقى عشان على حسب السن، لا، ال 11 سنتي دول او ال 11 ونص على حسب الغرزه اللي انت شغاله بيها، لان احنا عارفين ان طبعا الغرز بتاعتنا مش شرط تدينا نفس السنتي بالظبط لما بنيجي نعمل تزايد في القطر بتاعنا. طيب من 3 شهور ل6 شهور بتبتدي من 36 سنتي اللي هو محيط الراس الى 43 سنتي. طول الطاقية بيكون من 15 ل 18 سنتي. قطر الدائرة بيكون من 12 الى 14 سنتي. من 6 شهور الى 12 شهر يعني سن السنة بيكون محيط الرأس 43 ل 48 سنتي. الطول من 18 ل 19. قطر الدائرة من 14 الى 15. طيب من 12 شهر الى 3 سنوات هننط نطه جامده شويه، بس عاوزه اقول لكم ان فعلا المقاسات بتكون من السن ده للسن ده نفس المقاسات الموجوده فعلا. يبقى من 12 شهر يعني من سن السنه لسن 3 سنوات هيبتدي معانا المقاس محيط الراس 48 سنتي الى 50 سنتي. طول الطاقيه 20 سنتي. القطر بتاعنا بيكون من 15 ل 16 سنتي. من 3 سنوات ل 10 سنوات عندنا محيط الراس بيكون او دوران الراس من 50 سنتي ل 51. طول الطاقيه 22 سنتي. قطر الدائره بيكون 16 ل 16 ونص سنتي. من 10 سنوات ل 17 سنه الدوران بتاعي او محيط الراس بيكون من 53 الى 56. الطول 25. القطر من 16 ونص الى 18. المرأة البالغة يعني لأي مرأة بالغة من المحيط طبعا من 55 الى 57. الطول بيكون 27 سنتي. القطر الدائرة اللي هنوقف عنده التزايد من 17 ونص ل 18 ونص. الرجل البالغ من 58 الى 61 سنتي على حسب. زي بردك المرأة البالغة لو راسها ضخمة هتاخدي المقاس الكبير، لو حساها مثلا يعني مش ضخمة هتاخدي المقاس الصغير. الطول واحد بالنسبة للرجل والمرأة 27 سنتي. قطر الدائرة من 18 ونص الى 19 ونص. وعرفنا ازاي نجيب قطر الدائرة، ان احنا بناخد الدوران كامل نطرح منه 3 نقسمه على 3 و14%. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي بقى الطاقية بتاعتنا. زي ما اتفقت معاكم احنا نقدر نشتغل باي نوع خيط احنا حابينه واي طبعا ايه حجم ابره. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وجبنا طرف الخيط الحمد لله. في البداية هنبتدي نعمل مجموعة من السلاسل عبارة عن 4 سلسلة، او ممكن تبتدي بدائرة سحرية زي ما انت حابة. هنسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء. هدخل بالابرة بتاعتي داخل الحلقة، هلف الخيط على الابرة وهخرج. طرف الخيط هشده هقفل عقدة البداية. علشان تكوني مجموعة من السلاسل بيكون عندك على الإبرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها بسم الله كده 1 2 3 4.
احنا قلنا زي ما احنا شايفين نقدر نبتدي ب4 سلاسل، وممكن نبتديها بدائرة سحرية اللي طبعا اسهل عليكي اشتغلي بيه. هسيب طبعا 1 2 3 واروح لرقم 4، بدخل وبخرج بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب عملنا الدائرة بتاعتنا، عايزين نشتغل داخل الدائرة دي 12 غرزة عمود بلفة او بريد. طيب ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ برتفع في البداية ارتفاع العمود بلفة، وبعتبر الارتفاع دوت اول عمود عندي وهو 3 سلاسل. 1 2 3. هنعتبر دوت كده اول عمود بلفة موجود معانا، وندخل بقى داخل الدائرة نشتغل 11 غرزة عمود بلفة. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا 2. هدخل داخل الدائرة بتاعتي او قطر الدائرة، لا سوري اللي هو منتصف الدائرة، سنتر الدائرة. هلف الخيط وهخرج، مني قلت قطر الدائرة فخلاص بقى ثبتت في دماغي. هيبقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. تاني بكرر تالت عمود. وليه بقول تالت عمود؟ لان اول 3 سلاسل بعتبرهم عمود، يبقى كده 1 2. معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل سنتر الدائرة او مركز الدائرة، الفراغ اللي في المنتصف ده، هلف الخيط واسحبه واخرج تاني منه. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده بعد ما خلصت ال 12 غرزة عمود بلفة بتوعي زي ما احنا شايفين اهو بالشكل ده، شد طبعا طرف الخيط بتاعي خالص، قفلنا السنتر زي ما احنا شايفين. باجي عند تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هنبتدي بقى نشتغل بغرزة العمود العادي وغرزة العمود الأمامي أو البريد العادي والبريد الأمامي. طيب ازاي يا رندا؟ هنرتفع 1 2 3، وارتفاعي دايما في الطاقية بتاعتي أو الآيس كاب بتاعه كله 3 سلاسل، مش غير 3 سلاسل زي ما احنا شايفين. ارتفعنا 3 سلاسل، ال3 سلاسل دول فين؟ فوق ال3 سلاسل اللي تحت. طيب ايه رأيكم؟ احنا كده نعتبر اشتغلنا فوق الفراغ الأول، صح كده يا بنات؟ طب أنا هشتغل فيه تاني. طب ليه يا رندا؟ عشان خاطر نعمل التزايد بتاعنا. احنا كده المفروض نشتغل فوق كل غرزة مرتين، وعاوزين ندخل الشكل اللي احنا عايزين نعمله، اللي هو ان احنا نخليها غرزة بشكل عادي وغرزة بشكل امامي تدينا شكل بارز جميل جدا. طيب الغرزة اللي بشكل عادي احنا طبعا بنشتغلها تحت حرف الفي، اللي هو طبعا بيكون فوق كل غرزة عندي، اللي هي الفراغ الصغير اللي بيكون فوق كل غرزة وتحت حرف الفي في نفس الوقت، اللي هي طبعا حرف الفي ده بيكون عندي الحلقة الأمامية والحلقة الخلفية على الإبرة. طيب احنا طبعا البريد العادي بنشتغله تحت حرف الفي، اما البريد الامامي بنشتغله من الامام. لو حاجة خلفية هنقول من الخلف كده، لكن من الامام يعني من قدام كده. طيب انا عندي طبعا العمود اللي المفروض اشتغل عليه مرة تانية اهو، الاولاني ده قبله فراغ وبعده فراغ. هلف الخيط على الابرة وهاجي من الفراغ اللي قبله من قدام كده، شايفين انا قدام يا بنات؟ هاجي من الفراغ اللي قبل العمود، هدخل وارفع العمود بتاعي على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده. هلف الخيط تاني واخرج. معايا على الابره 3 حلقات زي اي عمود، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب احنا كده اشتغلنا العمود الاول فوقيه مرتين، مره عاديه ومره امامي. طيب العمود رقم 2 هنشتغل عليه مره عادي ومره امامي. طب العادي منين؟ تحت الفراغ اهو، شايفين الفراغ الصغير ده؟ مش الفراغ اللي بين العمودين، لا الفراغ اللي فوق الصغير ده اللي تحت حرف الفي. هدخل والف الخيط بتاعي واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده بالشكل ده انا اشتغلت على العمود ده مره اللي هي بشكل عادي تحت حرف الفي. طب عايزه اشتغل عليه بشكل امامي، هلف الخيط، هاجي من الامام الفراغ اللي قبله اهو، بدخل فيه وارفع العمود لفوق واخرج من بعده بالشكل ده. الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى انا كده عملت التزايد بتاعي وعملت عمود عادي هتلاقوه ساقط لتحت، وعمود امامي هتلاقوه بارز لفوق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب نكرر تاني. العمود رقم 3 اهو، هشتغل مرة فيه عند حرف الفي تحت حرف الفي بشكل عادي، عمود عادي، هلف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين.
وارجع تاني اشتغل عليه بشكل امامي. هلف الخيط واجي من الامام الفراغ اللي بعده بدخل فيه وارفعه فوق الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكمل بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين. كنا تحت معانا كام؟ 12 عمود بلفه، فوق لما نزودهم هيبقى 24. هكمل بنفس الطريقه وارجع لكم نكمل الراوند الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلص السطر بتاعنا. في نهايه السطر باجي في ثالث سلسله ارتفاع وبدخل بقفل بغرزه منزلقه سليب ستيتش. كالمعتاد هنرتفع 3 سلسله، 1 2 3، وقلنا ان ال3 سلاسل في البدايه هتكون ثابته معانا، مفيش تغيير في الارتفاع بتاعنا. اول غرزه المفروض ان السطر دوت بعمل فوق غرزه ما بعملش فيها تزايد، والغرزه التانية بعمل فيها تزايد، يعني التزايد بتاعي دايما هيكون في الغرزه رقم 2. وهنشتغلها بطريقه معينه، يعني اول غرزه مش هعمل فيها تزايد، اذا انا كده كده خلاص اشتغلت فوقيها، مش هشتغل فوقيها تاني. الثلاث سلاسل فوق الثلاث سلاسل. هنروح للغرزه رقم 2. احنا اتفقنا ان احنا هنشتغل فيها مرتين. طيب المرتين دول هيكونوا ازاي يا رندا؟ مره تحت حرف الفي وبيكون عمود عادي، ومره بشكل امامي، يعني برفع العمود بتاعي وبشتغل عليه بشكل امامي. يبقى نلف الخيط على الابره وندخل الفراغ بتاعنا تحت حرف الفي، الفراغ بقى اللي فوق العمود نفسه اهو، واشتغل عمود عادي. وتاني مرة بشتغل على العمود بشكل امامي، هو نفس العمود، بس باجي من الامام بقى بشوف الفراغ اللي قبله الفراغ اللي بعده، بدخل من الفراغ اللي قبله وارفعه على الابرة بتاعتي واخرج من الفراغ اللي بعده والف الخيط واخرج واكمل العمود بتاعي بشكل طبيعي. احنا كده اشتغلنا ايه؟ 2 عمود عادي وواحد امامي. طيب احنا هنلاقي بعد كده عندنا هنا في عمود عادي وعمود امامي، واحد منهم هنشتغله بدون تزايد، يعني هنشتغل عليه مرة واحدة وبيكون عمود عادي تحت حرف الفي بشكل طبيعي، والعمود التاني بشتغل مرة من فوق ومرة من الامام. يبقى مرة هنا عمود عادي، ومرة بشتغل على نفس العمود هو امامي، يعني باجي من الفراغ اللي قبله ارفعه لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. تاني بنكرر. عندنا هنا هيقابلنا عمودين، واحد عادي بشتغل فوقيه واحد عادي، وواحد امامي بشتغل فوقيه مرتين، مرة بشكل امامي عادي ومرة بشكل امامي. يعني هلف الخيط هشتغل العمود ده بدون تزايد، يعني عمود عادي فوقيه، والعمود التاني هو اللي فيه التزايد، يعني بشتغل مرة في عمود عادي من فوق زي العمود اللي قبله، وتاني مرة بشتغلها امامي بقى من الامام. وبكرر الشغل بتاعي لغاية طبعا ما بخلص الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. وطبعا احنا قاصدين ان يكون عندنا الخطوط اللي باينة دي ما بين الاعمدة. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وخلص الراوند بتاعي، والراوند اللي جاي عايزاكم تركزوا فيه كويس، لان احنا هنبتدي نغير شوية في النظام، بس مع اننا بنشتغل بنفس الغرز هي. انا طبعا خلصت السطر بتاعي في ثالث سلسلة ارتفاع، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب السطر اللي جاي هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. الغرزة الاولى خلاص انا اشتغلت فيها كده كده بشكل طبيعي. الغرزة التانية المفروض ان احنا كنا بنشتغل فيها فوقيها غرزة عادية صح؟ لا، المرة دي انا هشتغلها ايه؟ غرزة امامية، يعني فرونت بوست دبل كروشيه. هنا دبل كروشيه، هنا فرونت بوست دبل كروشيه في نمبر 2، يعني في رقم 2. يعني باجي من الامام هنا وبرفعها وبخرج من بعدها وبلف الخيط وبخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. اتبقى لي ايه من الغرز بتاعتي اللي تحت؟ اتبقى لي 1 2، واحده عاديه وواحده اماميه. العاديه بشتغل فوقيها واحده عاديه دبل كروشيه، غرزه عمود عاديه، واللي جايه بشتغل فوقيها انكريز، يعني بعمل فيها تزايد، بشغل مره فوق ومره عليها بشكل امامي. يعني هنشغل عليها عمود عادي بالشكل دوت من تحت حرف الفي في الفراغ الصغير ده، ومرة بشغل عليها عمود امامي في نفس الفراغ بس ايه بشكل امامي، يعني بدخل الفراغ اللي قبل العمود وارفعه لفوق واخرج من بعده والف الخيط واخرج تاني من تحت واكمل بشكل طبيعي. ليه عملت كده؟ لان احنا عايزين نزود شكل ايه؟ شايفين شكل البارز ده؟ احنا عندنا الخط ده بادئ من البداية. طيب احنا كده خلاص كنا هنبتدي نلاقي بقى ايه؟ لو عملنا تزايد هنلاقي اعمدة عادية والخطوط بتاعتنا دي بس بشكل اوسع، لا احنا عايزينها جنب بعضها على طول. اذا احنا كده ابتدينا نعمل خطوط تانية في المنتصف. تاني هنكرر. انا عندي هنا كام عمود؟ 1 2 3 4. اول عمود هشتغل عليه تحت حرف الفي عمود عادي دبل كروشيه عادي جدا بالشكل ده. تاني عمود هيكون فرونت بوست دبل كروشيه، يعني عمود امامي،
تالت عمود هيكون دبل كروشيه عمود عادي خالص. رابع واحد بشتغل فيه مرتين، بعمل فيه انكريز يعني تزايد، يعني بشتغل فيه مرة من فوق ومرة من الامام. دبل كروشيه انكريز، ان احنا بنشتغل فرونت بوست دبل كروشيه يعني عمود امامي زي ما احنا شايفين. وبكمل بقى بنفس الطريقة، عمود عادي، عمود امامي، عمود عادي، عمود عادي، وفي نفس المكان هو امامي. وبكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة. بصوا هتبتدي تبان معايا بقى الضلوع اللي هي البارزة دي. طبعا احنا هنا دي الخطوط اللي جاية من البداية، هتبتدي بتيجي عندي خطوط هنا في المنتصف تاني. هكمل بنفس الطريقة الراوند بتاعي وارجع لكم نبتدي راوند جديد مع بعض. عايزة اقول لكم على حاجة، احنا طبعا بالنسبة للمقاسات عشان البنات ايه اللي دايما بتسألني كده، ده قطر الدائرة اللي انا بتكلم عليه، القرص ده. عايزين نشوف قطر الدائرة بقى وصل معايا لفين. قبل طبعا السطر ده هنبتدي نقيس ايه. لازم اما اجي اقيس ابتدي من بداية القطر بتاعي وامر على منتصف الدائرة لغاية النهاية. نقيس كده مع بعض 10 سنتي. اذا انا لو انا هشغل الطاقية دي لبيبي صغير عمره مثلا من يوم لاسبوعين مثلا، او نقول من يوم لشهر، مفروض لا من يوم لثلاث شهور صح. المفروض ان احنا المقاسات دي بتبقى في المحيط بس. يعني قطر الدائره عندي هنا ايه، من 11 ل 11 ونص. يعني انا لو هشغلها البيبي من سن يوم لثلاث شهور، خلاص المفروض ان انا ايه فاضل لي سنتي واحد. انا لازم اوصل ل 11 سنتي اللي هو ده. لازم القطر بتاعي بداية الدائرة لنهاية الدائرة وبمر من المنتصف، هنا لازم المتر بتاعي يمر من المنتصف من 11 ل 11 ونص سنتي. طيب انا المفروض ان انا عندي هنا دول 10 سنتي، فاضل لي سنتي. طيب انا لو جيت قست هنا ايه، احنا بصوا لو جينا قسنا من هنا وسبت مسافة كمان هنا زي اللي هنا بالظبط، يبقى المفروض ان السطر اللي احنا اللي هنكمله ده هو اللي هتوقفي عنده التزايد لو انت عايزة الطاقية دي لسن 3 شهور. ريدي يا بنات؟ طيب لو عايزينها لسن 6 شهور هتوصلي لغاية 12 سنتي، يعني مثلا من 12 ل 14، يعني السطر اللي بعد دوت هتوقفي عنده التزايد. الطفل 3 شهور هنوقف التزايد في السطر الاخير اللي انا عملته ده اللي انا لسه هكمله. الطفل مثلا لو 6 شهور هتزودي في السطر اللي بعده. الطفل لو 12 شهر اللي هو مثلا سنة في السطر اللي بعده، وهكذا لغاية ما توصلي للمقاس طبعا الخاص بكل قطر دائرة للطاقية بتاعتنا. ده بالنسبة طبعا احنا عايزين نعرف امتى نوقف تزايد. قلنا لو انت هتعملي 3 شهور هتوقفي السطر الاخير اللي انا عملته ده، اخر سطر بعمله دوت هو ده اللي هتوقفي عنده التزايد. وهتبتدي تشتغلي بقى على الغرز، نفس الغرز بالتكرار هو يعني على الغرزة العادية غرزة عادية، والغرزة الامامية غرزة امامية، مش هنعمل تزايد في اي مكان تاني. خلاص ده بالنسبة للطفل اللي هو 3 شهور. 6 شهور هتزودي معايا السطر اللي جاي في التزايد. 12 شهر اللي هي السنة هتزودي معايا، وهنفضل كل عمر اوصل له هقول لكم احنا طبعا العمر دوت ايه نوقف التزايد فيه لسن كام شهر او كام سنه. كده انا هكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقه وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين الراوند بتاعنا خلاص خلص. المقاس بتاعنا وصل قد ايه، 11 ونص سنتي، يعني نفس المقاس اللي انا اتفقت معاكم عليه. لو هتعملي الطاقية لسن 3 شهور يبقى هو ده المقاس اللي هتوقفي عنده التزايد. وبعد كده هتبتدي تشتغلي بشكل طبيعي، يعني بتشتغلي فوق كل غرزة زيها بالظبط. اذا كانت غرزة عادية بتشتغليها غرزة عادية، اذا كانت غرزة امامية بتشتغليها غرزة امامية. طيب احنا كده لسه هنكمل المقاس بتاعنا. احنا عايزين نعملها كبيرة مش صغيرة. في 3 سلسلة ارتفاع بدخل بقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي كمان بشكل مختلف عن السطر اللي فات، ناخد بالنا. هرتفع 3 سلسلة بسم الله كده، 1 2 3، وفي نفس المكان سيم دبل كروشيه، يعني بشتغل في نفس المكان غرزة يعني دبل كروشيه تاني، يعني غرزة عمود بلفة تانية. نفس المكان بعمل انكريز، يعني بعمل تزايد بالشكل دوت. اشتغلت في نفس المكان الاول مرتين، 3 سلاسل ارتفاع، وفي نفس المكان اشتغلت ايه فوق حرف الفي غرزة عمود عادية. هيقابلني غرزة العمود الامامي، مش هعمل فوقيها تزايد المرة دي لان انا عملت التزايد بتاعي خلاص في الغرزة دي. خلاص يا بنات هشتغلها غرزة
بريد امامي عادية جدا. هنا فوق مش هشتغل هنا على طول، هدخل واشتغل غرزة عمود امامي. هيقابلني ايه دلوقتي؟ هيقابلني غرزتين، والغرزة الامامية هشتغل فوق الغرزة دي غرزة عادية، والغرزة اللي بعدها كمان غرزة عادية. غرزة البريد الامامي مش هشتغل فوقيها مرتين، خلاص اتفقنا ان احنا كل البريد الامامي مش هعمل فيها التزايد. هروح اشتغل هنا مش هنشتغل، هنشتغل فين؟ هنشتغل من تحتها على طول من الامام. طيب كده خلصنا المجموعة دي. المجموعة اللي جاية اهم، شايفين انا عندي واحدة عادية واحدة امامي، اتنين عادي واحدة امامي. اول واحدة بشتغل فيها اتنين في نفس المكان كده، واحد، تاني في نفس المكان بشتغل كمان عمود عادي. يبقى التزايد بتاعي فين؟ بيجي في اول غرزة من المجموعة. الغرزة اللي جاية امامي بشتغلها امامي، الغرزة اللي جاية عادي بشتغلها عادي، اللي جاية كمان دبل كروشيه عادي، اللي جاية فرونت دبل كروشيه يعني بريد امامي او عمود امامي بشتغله امامي. تاني برجع اكرر المجموعة بتاعتي هنا، شايفين عادي امامي عادي عادي امامي. اول واحدة بس بشتغل اتنين في نفس الفراغ، سيم دبل كروشيه يعني بعمل انكريز في نفس الفراغ ده، واحد تزايد في نفس الفراغ بشتغل كمان مرة. بعد كده هيقابلني عمود امامي فرونت دبل كروشيه بشتغله امامي وما بشتغلش فوقيه مرتين، مرة واحدة بس. اللي جاي دبل كروشيه عادي عمود عادي، اللي جاي كمان عمود عادي دبل كروشيه، اللي جاي فرونت دبل كروشيه. هنا ما بشتغلش من فوق، بشتغل من تحت على طول عمود امامي، وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي. رجعت لكم تاني وخلاص المقاس دوت انا هوقف عنده. طيب اللي عاوز يزود المقاس عن كده هنعمل ايه؟ فاكرين السطرين اللي فاتوا، السطر اللي قبل اللي فات واللي فات على طول، هم دول اللي بنفضل نكرر فيهم لغايه ما بنوصل للمقاس اللي احنا محتاجينه ونوقف التزايد بتاعنا. طيب لما نوصل للمرحله اللي احنا هنوقف فيها التزايد بنعمل ايه؟ بنشتغل خلاص زي الشكل الموجود عندنا بالظبط. في ثالث سلسله هقفل بغرزه منزلقه، هرتفع. احنا عندنا هنا 3 سلاسل برتفع فوقيهم 3، بسم الله كده، 1 2 3. ودوت طبعا كان عمود عادي، هيقابلني عمود عادي بشتغل فوقيه عمود عادي بشكل طبيعي خلاص. هيقابلني عمود امامي فرونت دبل كروشيه بشتغل فوقيه عمود امامي، يعني فوق العادي عادي وفوق الامامي امامي. بشتغل بالشكل ده اهو. تاني بيقابلنا عادي عادي عمود عادي عمود عادي وبعد كده امامي، يبقى فوق العادي بشتغل عادي، فوق العادي بشتغل عمود عادي، فوق الامامي فرونت دبل كروشيه عمود امامي زي، وبكرر دوت طبعا لغايه ما بوصل لنهايه الراوند. بشتغل السطر ده وكمان عليه 6 سطور يعني 7 سطور، 7 راوند لغايه ما اوصل طبعا للمكان اللي احنا هنبتدي نقسم فيه المكان اللي هنعمل فيه الماسك او القناع. هكمل السطر ده وكمان عليه 6 سطور بنفس الطريقه دي وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبكده يكون خلصنا السطر رقم 7. وفي المرحله اللي جايه هنبتدي نقسم الايس كاب بتاعنا. هنقسمه على اي اساس؟ هنقسمه على 3. احنا طلع لنا عدد الغرز اللي طلع في النهايه كده 72 غرزه، لو قسمناهم على 3 هيطلع لي 24 غرزه. في البدايه طبعا في بدايه السطر هقسمهم ازاي بقى يا بنات؟ ال 24 دول هزود عليهم غرزه، يعني هشتغل 25 غرزه من الغرز، فوق كل غرزه غرزه زيها بالظبط. هرجع اشتغل 24 سلسله وهسيب تحتهم 23 فراغ مش هشتغل فيه، وارجع الغرز اللي هتتبقى لي هيبقوا 23 هشتغلهم بردك بشكل طبيعي زي بقيه الغرز، كل غرزه فوقيها غرزه. طيب دلوقتي عرفنا التقسيمه بتاعتنا. في بعض الملاحظات لازم نقولها مع بعض عشان خاطر في بعض البنات بتبقى مش عارفه الملاحظات دي وبتشتغل زي ما انا بشتغل بالظبط والمقاسات بتختلف معاها. هقول لكم ليه بتختلف معاكم. اولا سمك الخيط اللي احنا اشتغلنا بيه النهارده مع حجم الابره هيدينا مقاس كبير، يعني مش هيدينا المقاس اللي احنا توقفنا عنده بالنسبه للجدول.
ليه يا رندا؟ لان حجم الخيط او حجم الابره بيمط معاكي الشغل وبيخلي الحجم كبير. يعني الطاقيه اللي احنا بنعملها دي ممكن تلبس لغايه سن 17 سنه، وكمان المراه البالغه. بالنسبه للرجل البالغ هتزودي سطرين كمان في التزايد اللي احنا اتفقنا عليهم. طيب لما تحبي تعملي الطاقيه دي للاطفال الصغيرين هتستخدمي ابره رقم 2 ملم مع خيط رفيع، مش هتستخدمي الخيوط السميكه دي يا بنات. ده متوسط السمك صحيح لكن تخين في الشغل، لما ينفعش تعمليه للاطفال الا اذا كنت هتعملي غرز مش هتتنفش معاكي او هتتنفخ معاكي. تاني حاجه بالنسبه للمقاسات اللي احنا قلناها في الجدول، لما باجي اشتغل بحب اشتغل مباشره على الشخص نفسه، ما بحبش اشتغل من مقاسات الجدول. ليه يا رندا؟ انتوا عارفين ان بحب اقول لكم الصراحه. بقول لكم الجداول لان انتوا بتطلبوها مني كتير، لكن بقول لكم بردك ايه الطريقه اللي ممكن تستخدميها مع الجدول تديكي المقاس المظبوط 100%. اولا لو هتشتغلي بالطريقه اللي تحت دي، انك تقيسي على الشخص مباشره وتاخدي المقاس اللي انت طبعا العمليه الحسابيه اللي عملتيها هيطلع لك المقاس مظبوط، بس المقاس اللي هيطلع لك كمان هتقللي منه كمان 3 سم. اما بالنسبه طبعا لمقاس الجدول، لما بحب اشتغل مقاس باخد المقاس اللي قبل منه. يعني انا لو هشتغل طاقيه او ايس كاب لمقاس 6 شهور باخد المقاس اللي هو 3 شهور او حتى مقاس اليوم. يعني مثلا انا عندي هنا لو هعمل المقاس ل6 شهور والمقاس اللي هتوقف عنده من 12 ل 14 سنتي، لا هتوقف عند 11 او 11 ونص سنتي. طيب ليه يا رندا؟ لان احنا ايدينا بتكون مسيبه شويه في الخيوط اولا، ثانيا الايس كاب او الطاقيه يا بنات مع الاستخدام بتترهل وبتمط معاكي، فدايما استخدمي مقاس او مقاسين اقل من اللي انت محتاجاه. طيب المقاس اللي احنا معانا النهارده ده احنا قلنا ان هو يلبس 17 سنه او كمان المراه البالغه، ولو رجل ويعني حجم راسه مش ضخم ممكن كمان يلبس الايس كاب بتاعنا النهارده. خلاص يا بنات، قلنا كل الملاحظات اللي عندنا عشان بعد كده ايه تبقوا عارفين كل الاسئله اللي انتوا بتسالوها تكون موجوده في الفيديو. لازم نكون في امانه ما بيننا في الشغل اللي بنشتغل. هرتفع بسم الله كده 1 2 3 وهشتغل كام غرزه؟ يعني انا كده اشتغلت غرزه، هشتغل عليهم كمان 24 غرزه. يعني احنا كده المفروض نشتغل في البدايه كده 25 غرزه. اول واحده اشتغلناها دي كده رقم 2 عاديه، بشتغل فوقيها عمود عادي 2، اللي جاي امامي بقى عمود امامي 3، اللي جاي عمود عادي 4 5 6، الامامي امامي والعادي عادي يا جماعه، وبكمل 25 غرزه زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم. كده اشتغلنا 25. نعد مع بعض بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. بالشكل ده زي ما احنا شايفين. احنا هنا عملنا اول عمود من الاعمده اللي تحت عادي، هاخد 24 سلسله بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. هنعد زيهم تحت 24، دي اخر واحدة اشتغلت فيها. هنعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. وفي رقم 25 هروح اشتغل وهشوفها عادية ولا امامية. هنا عادية، يبقى نروح نشتغل عمود عادي. وارجع اكمل على بقيه الغرز بتاعتي الباقيه. هنا هم 23 هكملهم بقى عادي فوق العمود العادي عادي وفوق العمود الامامي امامي لغايه طبعا ما بوصل لنهايه الشغل بتاعي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 وهكذا طبعا حتى نهاية الراوند. 23 كده 22 ودي رقم 23. في النهاية في تالت سلسلة ارتفاع بدخل
وبقفل بغرزة منزلقة سليب ستيتش بالشكل دوت. هنرتفع تاني بقى 1 2 3 وهشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها. اللي جاية غرزة عمود عادي، واللي جاية امامي فرونت دبل كروشيه، فرونت بوست دبل كروشيه يبقى امامي. اللي جاية عادي عادي عمود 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 امامي، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل الى السلسلة بتاعتي. رجعت لكم تاني وكده بنكون وصلنا لاخر عمود عندي هنا. المفروض هبتدي اشتغل على 24 غرزة سلسلة، 24 غرزة عمود بلفة فوق كل غرزة غرزة زيها. بنشتغل ازاي على السلسلة؟ بنشتغل على الباك لوب الحلقة الخلفية من السلاسل كده. 1 2 3 4 وبكمل عمود بلفة فوق كل غرزة بتقابلني زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اشتغلنا عمود بلفة فوق كل غرزة بتقابلني من ال 24. فوق ال 23 غرزة اللي جايين هنشتغل غرزة زيها بالظبط. يعني انا عندي هنا ده عمود عادي اهو دبل كروشيه، هنا عمود امامي فرونت دبل كروشيه فبنشتغله امامي، عمود عادي عمود عادي عمود امامي، وهكذا لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. ده شكل من الاشكال، وان شاء الله في الفيديو اللي جاي باذن الله من الطواقي هعمل لكم الشكل اللي هي بيكون طبعا الماسك او القناع يكون مستقل او منفصل عن الايس كاب. هكمل بقى السطر ده وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلص الراوند بتاعي اللي احنا طبعا اسسنا فيه المكان بتاعنا دوت اهو اللي فيه الفتحه اللي عند العيون. في نهايه الراوند بتاعي بنقفل كالمعتاد بغرزه منزلقه في ثالث سلسله ارتفاع بالشكل دوت. بعد كده في نفس المكان اللي انا فيه هرتفع وابتدي اشتغل بقى بشكل طبيعي على الشغل بتاعي. بسم الله كده 1 2 3 سلسلة. هيكون فوق الثلاث سلاسل اللي تحت العمود اللي بعدها عمود عادي دبل كروشيه عادي، فرونت بوست دبل كروشيه يعني عمود امامي بنشتغله عمود امامي، العمود العادي عمود عادي عمود عادي عمود امامي، وهكذا بشتغل لغاية ما بوصل للمكان اللي احنا طبعا ابتدينا فيه عدد الغرز اللي هي العادية دي. هكمل وارجع. وصلت طبعا خلصت 25 غرزة عمود، الامامي امامي والعادي عادي زي ما احنا شايفين. وصلت للمكان اللي احنا كنا اشتغلنا فيهم الاعمدة العادية. عايزة اشتغلهم بنفس النظام اللي احنا طبعا كنا شغالين بيه. طيب انا هنا اخر العمود الاخير كان عمود عادي، اللي قبله كان عمود امامي، يعني احنا كنا بنشتغل 2 عادي وواحد امامي، 2 عادي وواحد امامي، فاحنا كده اشتغلنا 1 عادي، يبقى اللي بعده كمان عادي، واللي بعده هيكون معايا ونشوف الترتيب بتاعنا صح كده. العمود اللي جاي هيكون عمود امامي كده مظبوط. بصوا جاي الخط معايا كده وجاي معايا الخط اهو في نفس المكان. اللي جاي يكون عمود امامي فرونت دبل كروشيه، عمود عادي دبل كروشيه، عمود عادي دبل كروشيه، عمود امامي فرونت بوست دبل كروشيه، وهكذا 2 عمود عادي 1 2 ورقم 3 هيكون عمود امامي. وبكمل بنفس الطريقة المكان بتاعي ده كله لغاية طبعا ما بوصل للمكان العادي بتاعي. بشتغل عمود امامي على الامامي وعادي على العادي زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وهرجع لكم.
كده بنكون خلصنا الراوند بتاعنا. في نهاية الراوند بتاعنا بنقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. طبعا هنرتفع كالمعتاد 3 سلسلة، 1 2 3. بس قبل ما نكمل شغلنا عاوزين نشوف بقى الشكل بتاعنا. بصوا شايفين الشكل البارز، كل الخطوط بتاعتنا جاية فوق بعضها، حتى كمان في المكان اللي احنا فصلناه، لاننا ماشيين بالعدد بالظبط زي ما احنا شايفين. بالطريقة دي خلاص احنا كده نزلنا للمكان اللي هو المفروض بقى هنكمل بيه الايس كاب او الطاقية بتاعتنا بشكل طبيعي. بنفس الطريقة هشتغل بقى على كل الغرز بتاعتي، كل غرزة غرزة زيها بالظبط، سواء بقى غرزة عادية او غرزة امامية. في كل مكان بشتغل الغرزة اللي زيه بالظبط. هشتغل بقى بنفس الطريقة دي مستمرة لمسافة 8 سطور. هنمشي 8 سطور مع بعض ارتفاع بنفس الطريقة دي فوق العمود العادي، عمود عادي اهو، 2 عمود عادي وواحد عمود امامي زي ما احنا شايفين. هكمل بقى 8 سطور وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض بقية الايس كاب بتاعنا. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصنا ال8 سطور اللي احنا اتفقنا عليهم. في المرحله اللي جايه لو عايزه الايس كاب اطول من كده هتزودي من سطرين ل3 سطور، اقصى حد 3 سطور يا بنات، علشان ما تبقاش طويله قوي قوي، لان هي كده الطول المناسب بتاعها. لكن لو في حد بيحبها اطول من كده شويه هنزود كمان 3 سطور. في المرحله اللي جايه احنا عايزين المكان اللي تحت يكون مضمون شويه، اضيق من المكان طبعا اللي احنا اشتغلناه ده كله، لان هو المكان اللي بيكون عند الرقبه. وما تخافوش مش هيضايق الايس كاب في اللبس، لا بالعكس، لان احنا كل ما بنرتدي الايس كاب كل ما هتحسي ان المنطقه اللي تحت بتوسع اكتر من اللي فوق. فطبعا احنا لما هنيجي نعمل تناقص ونضيق شويه، مهما هتلبسي او هترتدي الايس كاب انتي او انت او اي حد طبعا، فمش هتحسي ان هي ترهلت معاكي، بالعكس هتفضل جميله وشيك وفي واخده طبعا محتفظه بقيمتها طبعا بنفس الشكل. كده بعد ما خلصنا السطر بتاعنا بنقفل في ثالث سلسله بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين. هنرتفع في المرحلة اللي جاية سلسلة واحدة بس. ليه يا رندا؟ لاني انا عاوزة اشتغل المكان دوت والمكان ده مع بعض. هلف الخيط وهدخل في الفراغ بتاعي، الف الخيط واخرج. كده معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. اصبح انا خدت الاتنين دول كده مع بعض، الاتنين اللي هما العاديين خدتهم مع بعض. هروح بقى للعمود الامامي وهشتغله امامي زي ما هو. هبص الاقي العمودين دول بنعمل فيهم تناقص ديكريس. ثانية هلف الخيط، هدخل تحت الحرف الفي لأول غرزة، ألف الخيط وأخرج. معايا كده 3 حلقات، ألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة. ألف الخيط تاني، مش هخرج بقى من الحلقة الأخيرة، ألف الخيط تاني وأدخل تحت حرف الفي للغرزة التانية، ألف الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين بردك وأخلي الحلقة الأخيرة. كده بقى معايا 3 حلقات، الحلقة الأساسية والحلقتين بتوع العمودين اللي احنا بنعمل فيهم تناقص، ألف الخيط وأخرج منهم هما الاتنين. العمود الأمامي بشتغله أمامي زي ما هو. تاني بكرر بنعمل تناقص في الغرزتين دول واخدهم مع بعض، بلف الخيط وادخل، الف الخيط واخرج من حلقتين بس، ارجع تاني الف الخيط وادخل فراغ التاني، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين بس، والتالتة بخليها معايا على الابرة. بيتبقى معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منها. العمود الامامي بيكون امامي زي ما هو. لتالت مرة بنكرر مع بعض بنعمل تناقص ازاي في الغرزتين اللي هما بشكل عادي. بلف الخيط، بدخل تحت حرف الفي، الف الخيط واخرج، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة، هلف الخيط وادخل في الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي التالتة. اتبقى معاكي 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم. العمود الامامي بيكون عمود امامي زي ما هو. وبكمل بقى الراوند بتاعي كله، الدوران بتاعي كله بتاع الايس كاب بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، خلص الراوند بتاعي. طبعا احنا لما بنيجي نقفل بنقفل بقى تحت حرف الفي لاول غرزة، طبعا احنا اشتغلناها بغرزة منزلقة. ليه؟ لان احنا ارتفعنا سلسلة واحدة بس، لان احنا كنا بنعمل تناقص. طيب هنبتدي نشتغل السطر ده زي ما هو موجود عندي. الغرزة اللي هي طبعا كان فيها تناقص هي فوقيها غرزة واحدة بس. نشتغل فوق الغرزة العادية غرزة عادية، وفوق الغرزة الامامية غرزة امامية. بما اننا فوق اول غرزة وهي عادية برتفع 1 2 3 سلسلة، وبتكون هي اللي فوق الغرزة الاولانية زي ما احنا شايفين. هاجي بقى فوق الامامية بشتغل غرزة امامية، فوق الغرزة اللي فيها التناقص غرزة عادية دبل كروشيه عادي، فوق الغرزة الامامية فرونت بوست دبل كروشيه يعني غرزة امامية،
وهكذا فوق الغرزة اللي احنا عملنا فيها تناقص بتكون غرزة عمود بلفة عادي، والغرزة الامامي بتكون غرزة امامية. بكرر، فوق الاتنين اللي فيهم تناقص بتكون غرزة عمود بلفة عادية، وفوق الامامية بتكون غرزة امامية، لغاية طبعا ما بوصل لنهاية الراوند. وبرتفع كمان بعد السطر ده بنفس الطريقة سطر او سطرين كمان على حسب بقى ما انتي حابة طول الايس كاب يوصل لغاية فين. هكمل السطر ده والسطر اللي بعده وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وخلص السطر رقم 2 معايا زي ما احنا شايفين. ولو ناخد بالنا طبعا واضح الجزئيه اللي تحت دي ايه، على قد ما كان الرقبه، طبعا مش قد ما كان الرقبه بالظبط، لان احنا محتاجين يكون في سهوله في ارتداء وخلع ايه الايس كاب، فكده المقاس هيكون مناسب جدا. مهما بصي كمان يعني هي نفس ايه الحدود، لما هتيجي تلبسي هتكون حلوه جدا وجميله. لو حابين تستغنوا عن الخطوه اللي احنا عملناها اللي هي فيها التناقص، اذا كنتوا حابين تسيبوها بقى نازله كده مفتوحه زي ما هي، هتشيلوا السطرين اللي احنا عملنا فيهم تناقص وتعملوهم سطرين عاديين جدا. في تالت سلسلة بنقفل بغرزة منزلقة. في المرحلة دي خلاص بنقفل الايس كاب بتاعنا، بنرتفع سلسلة واحدة بس وبنشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة. غرزة الحشو بتكون معايا حلقة على الابرة، وبدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج، بيكون كده معايا حلقتين بلف خيط واخرج منه. فوق كل غرزة خلاص بقى بدخل تحت حرف الفي بشكل طبيعي، وبشغل سنجل كروشيه غرزة حشو فوق كل غرزة تقابلني، لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند بتاعي غرزة حشو على الدوران بتاعي كله زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبكده يكون خلص الايس كاب بتاعنا زي ما احنا شايفين. في النهايه طبعا قفلت بغرزه منزلقه وسبت مسافه من الخيط عشان انضف الخيط ويكون الشكل بتاعي مظبوط ونضيف زي ما احنا شايفين. المكان اللي عند العيون المفروض ان احنا طبعا لو حابين نشتغل عليه غرزه حشو بنشبك الخيط من هنا، وهوريكم ازاي، وتشغلوا على كل غرزه بتقابلنا غرزه حشو. الغرزتين العمود اللي في الجوانب دول بشغل عليهم غرزه واحده بس من هنا وغرزه واحده بس من هنا، عشان مش عايزه اضخم الحكايه وارجع اشتغل غرز حشو على الاتجاه ده. بس رايي الشخصي وانا شخصيا مش هشتغل في الايس كاب دوت غرز حشو، لان مش عايزه اضايق المكان اللي هنا، عاوزاه يكون حلو كده ومظبوط، وهي شكلها هي كده جميل جدا، مش محتاج بصراحه اي اضافه مننا. اما لو انتوا حابين تضيفوا ليها غرز الحشو في المنطقه دي كلها، هنيجي عند اول غرزه عندنا. طبعا دي مش اول غرزه، اول غرزه اهي، بصوا الحلقات بتاعتها واضحه وباينه عندي هنا اهي. هدخل تحت اول غرزه بالنسبه لي اهي، وهجيب الخيط الجديد بتاعنا هو هلف الخيط بشكل حلقه على الهواء واقفلها كمان عقده بدايه. هسحب بقى الحلقه دي من تحت الحلقه هنا، وهجيب الخيط اللي هو بتاع البدايه دوت تحت الغرز بتاعتي عشان اشتغل عليه. هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو فوق كل غرزه، حتى بما فيهم الغرزه اللي انا واقفه عندها غرزه حشو سنجل كروشيه واحده، وندخل. طبعا دي تاني غرزه اهي، بدخل ومعايا كمان حرف الخيط اللي بخفيه معايا، وبعمل غرزه حشو على كل غرزه بتقابلني من الاتجاه ده، وغرزة حشو واحدة على العمود دوت والعمود دوت. وبعد كده ايه الغرز اللي فوق كمان كل واحدة فيهم غرزة حشو لغاية ما بوصل للنهاية، بقفل بغرزة منزلقة في حرف الفي طبعا اللي هو اول غرزة موجودة عندي كده بالشكل دوت. لو احنا عملنا، بصوا هي كده كده اساسا مقفوله على بعضها، فاحنا لو عملنا غرز الحشو هتبصوا تلاقوها ايه قفلت على بعض اكتر. اللي هيحبها كده يشتغل غرز حشو كده لغايه ما يوصل للنهايه ويقفل بغرزه منزلقه هنا. اللي مش هيحبها بالشكل دوت هتسيبوها زي ما انا سايباها كده، وده رايي الشخصي اللي انا حبيته زي ما انتم شايفين. وانتم عارفين ان طبعا انا بحب اقول لكم رايي في كل حاجه. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، وان شاء الله في اكتر من فيديو هقدم لكم اكتر من شكل واكتر من موديل للطواقي اللي هي بيكون فيها ماسك او قناع. دي كده منها فيها ماسك وقناع وطاقية وكل حاجة. الفكرة الجديدة اللي احنا ان شاء الله هنطبقها في فيديو تاني، ان هي بتكون هنعمل طاقية مستقلة وهنعمل القناع يتركب ويتفك، يعني مش هيكون دايما مشترك مع الطاقية، لكن هو هيكون بتاع الطاقية نفسها، لكن سهل خلعه وتركيبه زي ما احنا حابين، يعني حاجة كده ممكن تتفك وتتركب تاني. اتمنى ان فكرة الفيديو بتاعي النهاردة ينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.